بابا بابا. ايه. إيه. بدي اسالك طيب مرة سؤال. شوي شوي. ايه. طيب اذا اجى حدا وقال لك انا طالب ايد بنتك على الزواج. مين انت؟ إيه، انا ايه. طب استنى، هذا مو السؤال. لك. إيه. كم تطلب مهر؟ منه ولا نادي يعطيه؟ لا بابا، يعني هو منه، انه انت مثلا 100,000، 200,000، 300,000 درهم. واحد عاقل يعني. عاقل هيك. عاقل والله، عاقل عاقل بده يجي يخطب. عاقل وبده يجي يخطب؟ والله ممتاز. وينه هذا؟ بجيب لك اياه، بس جاوبني كم لا لا تطلب لا، منه؟ لا. والله لا بيع شتياني. والله لا، والله لا بيع شتياني واعطيه اياها. محمد، انت شو بتطلب منه؟ انت لا تطلب شيء. سامحنا بس. اطلب منه يسامحنا. الله يسامحك. انت مهدي من يومين قايل لي انه انا بنتك حبيبتك وعمرك وحياتك وما في مني وانت بتحبني كثير والله يرضى علي. إيه، انا حاكي هالحكي صح. مزبوط، بس انا واحد الله عطاه مصيبة يعطيها للعالم يعني، والله العظيم.